السلام عليكم، حياكم في القناه ديالي بان ناتشورال. كيفاش تكونوا لاباس عليكم؟ شحال هادي جا فيلمي، شحال هادي ما جلست وهضرت معاكم، والا بت لكم كنت في فرصه نخربق راه عرفوا غير حيت شحال هادي ما درت هادشي. الميك اب اللي دايره اليوم راني شاركته معكم في اي جي تي في ان شاء الله. الوقت اللي غنحط هذا الفيديو غيكون هو محطوط في الاي جي تي في ديالي سور انستغرام. والفيديو ديال اليوم قررت نشارك معكم اخر المشتريات ديالي من افون، من فلورمار ومن فيرجين ميغا ستور. الشرايط كاملين داروا في الشهر ديال بلاك فرايداي، كانت افون دايرين بروموسيون، وكانوا حتى نهار اللي شريت داكشي من فلورمار ومن فيرجين ميغا ستور كان بلاك فرايداي. واخا هاد العام في المغرب ما كانش بلاك فرايداي، راه ديجا شاركت معكم المشتريات ديالتي في ستوري ديال انستغرام. خاصكم ضروري تمشيو تتبعوني في انستغرام وسناب شات اللي غنحطهم لكم هنا، لانه كنشارك فيهم تقريبا يوميا بزاف ديال الحوايج معكم. حتى الوصفات تو سكي فا افيك. نبداو اول حاجه بافون. كومونتير ديال افون جات فحال هكذا. اول حاجه خديتها هي هاد الكلينزر ديال كلير سكين. سي ان نوتوايون كوتيديان ديال لي بور، يعني كيسد المسامات. فيه الاوكاليبتوس والبندق، يعني هو منظف مقشر للبشره. انا نوريكم الشكل ديالو. عمرني ما جربت هاد البرودويات هادو كاع اللي خديت ديال لابو، عمرني ما جربتهم. دونك كيجي داير فحال هكذا. أه هكذا داير. مشفتو واش بان لكم، راه ما هادي الشكل، ولكن مابانوش فيه حبيبات. مي ان شاء الله اون فوا نجربو طبيعه الحال غادي ندوي لكم عليه. كسوا في لي ريزو كسوا هنايا مباشره. انا دابا عندي ديجا ان نيطوايون اللي خدامه به، دونك خصني حتى نسالي باش نجرب هذا. الحاجه الاخرى اللي خديت هي ان ماسك هذا ديالهم، ديال هذيك بلانيت سبا. سي اون كام عندهم اللي كيديروا فيها بزاف ديال لي ماسك وداكشي. حتى افون شحال هادي راه ما جربتهاش، ودونك دابا قلت خصني فريمون نجربها. هاد الماسك هذا قالك فيه الذهب والعود. ما كتبينش علاش كيليق، ما كتبانش لاياش، مي اون فوا غادي نجربو ان شاء الله. غادي نرد عليكم حتى هو الاخبار ديالو. نفس لاكان خديت ان اوتر ماسك هو هذا. هذا قالك بالكوريان كاركول، ما عرفتش شنو هو هذا. ينظف وكيسد المسام ديالك. هذا على شكل بيلوف، يعني كديريه وكتخليه من بعد كتقشريه ان شاء الله. حتى هو غادي نجربو وغادي نرد عليكم بطبيعه الحال الاخبار. من بعد خديت هاد لاكام هادي ديال ترند كولر. هذا كيس اند جو ليبستيكس، هاد لي روج على هادو. خديت جوج لي تات انا نحلو، باقي ما اكتشفتهمش، نكتشفهم معكم ان شاء الله. سميتها شارمر. كيجي داير فحال هكذا، ولا لا سي ترو غوز. هكذا كيجي داير فحال هكذا. ما عرفتش هاد اللون واش يجي معايا ولا لا، مي ان توكا ان شاء الله غادي نتيستيه ونرد عليكم. الا قدرت جو في لي تيستي ونحط لكم دي فوتو هنايا ولا دي ستوري في الجناب. سينو المهم حتى نبارطاجي معكم سور لي ريزو. الاخر اللي خديت سميتو بلام. جو بونس كنت شفت ريم ديال لاشين ريمات برونيت دوات عليه، ولا لا اون ديغي كاع نوار. سي موف سي فيولي. زوين. هذا غادي يجي معايا، هذا جون سوي سيغ باسكو لي كولور شويه فونسي كيجي معايا اكثر. من بعد من اون اوتر كام سميتها باور ستاي. هذا قال لك يبقى 16 ساعه. اون فا تيستي هادشي كامل ان شاء الله ونرد عليكم. لا بغيتو قولوا لي ندير لكم شي فيديو هكذا اللي جو تيست فيها كاع لي ليبستيك اللي عندي، لي روج على بغيتو لي لا بيتيت كوليكسيون ديالتي، قولوها لي افيك بليزير. هاد لا تانت سميتها نون ستوب نيود. واش تبان لكم مزيان؟ جوبونس هذا يكونوا مات. هو هنا كولور زوينه. الا واش تجي معايا ولا لا اون فوا تو سا ان شاء الله. نحاول فريمون انني ندير دي فوتو بكاع لي روج عليف ونحطهم لكم نسيرهم لكم هنايا في شي قرص. من نفس لاكام خديت ان اوتر ليبستيك. هذا سميتو كانت كويت كافي، يعني ما نقدرش نحبس القهوه ديال الواقع ديالي اصلا. دونك هذا هو داير بحال هكذا، الي بلو نيود كو لاخر، بحال غوزي بيج حاجه بحال هكذا. هذا تا هو ما عرفتش واش غيجي معايا ولا لا، باسكو هاد لي كولور اللي شويه باهتين
ما تيجيوش معايا بزاف، مي انا فاش اختاريتهم في التصويره ما كانوش طالعين بحال هكا. من بعد في لي فيرني خديت مجموعه ديال لي فيرني، انا نوريكم بعدا قبل ما نبداو في لي فيرني. هذا راه هو اللي درت به اليوم الحجبان ديالي، عندي لا تانت دارك براون تيجي داير بحال هكا فيه هنايا باش تمشطي، وهذا لو كرايون هنا لا كولور جات معايا. مي باغ كونطخ واش انا ما صراحش الحجبان ديالي داكشي علاش جو بوغي با بيان لو جوجي. ما جربتش اليوم لي فيرني، خديت 9 ديال لي فيرني دونك وجدوا راسكم. او اللون خديت هذا، هو هذا بليس فوالا، كيجي غزال هكذا واحد توركوا ان بلو سيال، ماشي توركوا سي دو بلو سيال، ما عرفتش واش كيبان لكم هكذا ولا لا. مي هاد لاكامه ديالهم فريمون زوينه، ديجا مجربه فيها بزاف ديال لي كولور اي فريمون زوينه بزاف. كنحيد لي كارطون ما عندي ما ندير بهم. من بعد كاين هذا نايت سكيت فانير، سميت عندهم عجيبين حتى سي ان بلو فونسي، ما عرفتش واش كيبان لكم في لا كاميرا، كيبان بحال نوار مي هو سي وراه غادي النوار، مي الا شفتو هنايا في الضو راه شويه سي ان بلو. هذا يجي زوين في الصيف رجلين يجي خطير. من بعد كاين هذا كراميل سي غادي فيغ لورانجي، زوين بزاف تا هو هاد اللون هذا اكستريم اورانج، سي ان اورانج بيتون فوالا. من بعد كاين life gets better night gets funnier and life gets better، سميت عندهم هذا سي ان فيولي فوالا داير بحال هكذا. هذا بوت، هاد بوت جو بونس لي ديجا تيستي ولا المهم داير بحال هكذا، سي ان بيج روزي، هادو كيجيو زوينين ديال ديما. اي كاين تشوكليت راسبيري، هذا فريمون سي فحال الاخر غير هو بلوس بيج، سي اونتر كراميل، خديت بزاف ديال النيود اون فيت. هذا جا ما بين هذاك الكراميل وما بين هاد بوت في اللون ديالو. كاين واحد اخر، واحد نيود اخر اللي هو كوفي، نشوف واحد كافي ماشي كوفي فوالا. شفتو يعني فريمون خديت جبتهم كاملين في هاد بوت فوالا. هما لي نيود اللي خديت فوالا، سي 4 كولور اللي كيبانو بحال مي راهم فريمون فاش كتحطهم حتى بعدا هذا كيبان لك لا ديفيرونس ديالهم. خديت هذا اوكولت برغاندي، سي ان برغاندي سي غادي فيغ لو كرونا اونتر لو كرونا و لي فيولي فوالا. هادشي اللي خديت من افون. فريمون بغيت نعاود نجرب لا مارك، بغيت نجرب لي فيرني ديالهم، ماشي نجربهم enfin je voulais refaire un stock. غتشوفوا لا فيديو اللي غتجي بعد سي فيديو برودوي تيرميني، غتشوفوا بلي ساليت بزاف ديال لي شنو سميتهم هادوك ديال لي فيرني، وبزاف لقيتهم عندي تكولا ولا كان ولا شي حاجه، دونك كان خاصني نلوحهم. دوزو دابا البلاك فرايداي. اول حاجه من عند فلورمار خديت 3 ديال لي فيرني، خديت 3 فيرني. خديت هذا سميتو ارمي كلام، سي فريمون بحال ديال ارمي، خديت زوين بزاف. خديت هذا نيون يلو، فريمون جو فولي ترو تيستي هاد الكولور، عمرني ما جربتهم في لي فيرني. خديت هذا سي هات سنت، حتى هو راه كيبان بحالهم، هو شويه قريب لهذا مي هذا بارد عليه، يعني حتى هو ماشي سي با لا ميم كولور زعما. انا جو سوي ترو فان قريب لهذا شويه، اوبس قريب لهذا شويه مي سي با لا ميم شوز. انا جو سوي ترو فان دي فيرني نيود و دي فيرني اون جينيرال كيعجبوني، دونك ما عنديش مشكله. خديت عاوتاني دي روج على ليفر مي جو بونس ديجا خدمته. اسكو هذا بوشيت في un rouge à lèvres coup de cœur. Donc deux couleurs. هذا سوبر شاين تيا روز،
المهم هاد لاكام هادي كانوا دايرينهم هيا حكا في لوغمارك 30% في البلاك فرايداي، يعني اي حاجه كتاخديها بلو بري افيشي فاش كتمشي كتقطع لك 30%. دونك هذا سي هذا هو التيا روز، ها هو جاي هنا، والاخر سي بيتش باستيل، سي كولور بيش، ها هي هنا كيبانو قراب من بعضياتهم ولكن راه لا علاقه. اي هادو باش ما فهمتي ما كيبانوش مزيان فاش كدي عليهم، جوبونسي ناشيدين ما كيبانش الفرق ديالهم فوق نوتخ روج عليهم، هما كيبانوش بزاف بوحدهم. نجيو فيغ لي سواتش ان شاء الله بوغ هادشي كامل باش تشوفوا. هانوك هادو كانوا دايرين 69 درهم الواحد. نشوف التيكي دو كاس لي فيرني خلاص 25 درهم الواحد زعما تجي من دابا، هادو 59 درهم الواحد. وراه كيديروا ليهم كاينين عند بيم، باسكو انا واحد فيهم هذا هاد تياروز خديتو في بيم، هاد بيتش باستيل اللي خديتو في لومارك. من بعد فعند فيرجن كانوا دايرين بروموسيون على حساب لي مارك، مثلا بحال دابا اسونس ما كانوش دايرين بروموسيون. خديت هذا حتى الحجبان عندهم معروف، هاد البراو بانسل باقي ما عمرني ما جربتو الصراحه، غادي نجربو نرد عليكم. خديت في اسونس هذا داير شي 35 درهم. خديت هادو خطيرين، هاد لي روج على فغتو الاسونس رائعين بزاف. انا كنت حطيت لكم في ستوري ديالي هذا جلا في سواتشي، غادي نعاود نحط لكم لو سواتش باغ ايسي. هذا ماغنيتيك غلوم، هذا سلطة رقم 9 فريمون رائع جدا. عندي ديجا واحد بحال هذا سميتو شتو غزالين سي مات وكيبقاو لاصقين بصراحه. عندي واحد اخر ديالهم ما شريتوش دابا، كان عندي شحال هادي. هذا وانا بلاي رقم 3 تا هو رائع جدا. ايش بوصا نبقى نشري حتى نشري لا كام كامله باسكو يسا توبيسي. خديت ميك اب ريفولوشن، هاد لو فوند مع ميك اب ريفولوشن خديت هاد لو فوند دو طون هذا لانه سمعت بيه بزاف، كلشي كان كيهضر عليه كلشي كان كيشكرو، دونك دوفي لو تيستي. انا خديت لا تانت اف 4 باقي ما حلوش ما نحلوش لانه بور لانستون جو با انكور لو تيستي، مي الا بغيتو شي تيست قولوها ليا افيك كون بليزير. وخديت هاد لا بوماد هادي ديال الحجبان ديالتهم، هذا كندير 125 درهم لا بروموسيون، هادي خديتها ب 95 درهم. لا بوماد سورسي ديالهم ان شاء الله ساهيه نجربها ونرد عليكم الاخبار. دونك فوالا هادشي اللي خديت في الميك اب. خديت شي حوايج اخرين مي ديجا خدمتهم في بيم فاش كانوا دايرين البروموسيون ديال التبيس. كنت خديت لي بلاش و لي روج على ليفر ديالهم، مي البلاش البنات رائع جدا تاع البيس. ما عرفتش فين هو، نحط لكم شي صوره انا الا لقيتها. خديت هادو مي صراحه ما عجبونيش بزاف، المهم لا كولور اللي اختاريت ما زويناش بزاف، داير بحال هكذا هاو. مي فاش كنديرها في لي ليفر ديالي جو سي دير 10000 لون فوق فمي دابا باسكو سي انا تخوج على ليفر بانت زوينه ملي درتها بوحدها افيك ان كرايون كتبان فريمون لا علاقه. شفتو فاتح بزاف وكيبين داكشي فشي شكل. خسرت الشكل تاع الوجه ديالي دابا بها ياك يبون معليش. دونك فوالا هادشي اللي خديت. نتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم. صبروا عليا باسكو صافي لونطون جي با فيلمي، دونك نسيت كيفاش نفيلمي وكنحاول ان يكون سبونطاني 100% معكم. داكشي علاش ما بغيتش نبقى نعاود دونك داكشي اللي كيف ما خرج تنخليه. كنتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم، كندير لكم بزاف تاع البيزوات وبزاف تاع الامور وتنقول لكم على بروشين ان شاء الله.